السلام البنات، اليوم ان شاء الله نحضر معكم كيكة البركان اللي دايرة ضجه في مواقع التواصل تيك توك. المهم بداية غناخذ قبصه الملحة، جوج بيضات، ربع كاس ديال الزيت، زيت نباتي، وثاني غنضيف السكر سنيده كاس معامرش، نضيف كاس ديال الحليب ونطرب الكل جيدا. غنضيف سكر فانيليا sachet وحده مع جوج كيسان ونصف دقيق ابيض مغربل، نضيف معاهم ثاني الفلفل، ونضيف من بعد جوج معالق ديال الكاكاو مر جودة عالية مع خمارة بوزن 15 غرام. خلط الكل مزيان. ندير معالقة ديال الخل باش تجي كيكة شوية مهويه وتجي زوينة. نخلط الكل مزيان وغادي نضيف في ال moule ديال الكيكه.